ربنا إنك تعلم ما نخفي وما نعلن وما يخفى على الله من شيء في الأرض ولا في السماء. الحمد لله الذي وهب لي على الكبر إسماعيل وإسحاق إن ربي لسميع الدعاء. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء. سبحان الله. ربنا اغفر لي ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. سبحان الله. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. سبحان الله. سبحان الله. بسم الله الرحمن أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شاء